جبت لكم خبز توست صحي بدقيق القمح الكامل احسن من المخابز بطريقة سهلة ومبسطه، كيجي بنين بزاف خطير، غيولي معتمد عندكم. غادي نحتاجو جوج الكيسان ديال الفينو، ثلاثة الكيسان ديال القمح. ناخذ شوية من هاد الخليط، نزيدو عليها معلقه كبيرة ممسوحة خميره الخبز، معلقه كبيرة عسل، كاس ديال الماء. نخلطو مزيان مزيان ونخليوه يرتاح 5 دقائق. كما كتشوفوا هو خمر لينا. غنزيدو على النواشف اللي كانوا عندنا، غادي نزيدو عليه معلقه صغيرة ديال الملح، جوج معالق كبار زيت الزيتون، نص كاس ديال الماء. نجمعو مزيان العجينة وندلكوها مزيان مزيان وندخلوا ليها الماء تيولي القوام ديالها بحال هذا الشكل. غادي نخليوها ترتاح 15 دقيقة عاد نرجعوا ليها. ندهنوا ايدينا بالزيت ونشكلوها على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. غادي نكونوا هنا déjà وجدنا ال moule ديالنا، دهناه بالزيت ورشيناه بالدقيق. صافي نحطوها في ال moule وندهنوا يدينا بالماء ونقادوها مزيان مزيان، نخليوها تخمر 25 دقيقة. ملي خمرت لينا غادي ندهنوها بالماء ونزوقوها بالشوفان وندخلوها طيب على عافية مرتفعة. بغيتو وصفات سهلة وسريعة شاركوا في القناة وبالصحه والراحة.